يوم 27/1/2020. رسالتنا وصوتنا لأهل ذي قار بعد ما حرقوا الخيم ومن باب الانتقام. هاي الرسالة الجادر المحروق كنا بداله، من باب الانتقام هاي الرسالة الجادر المحروق كنا بداله، من باب الانتقام هاي الرسالة والجادر المحروق كنا بداله، من باب الانتقام هاي الرسالة الجادر المحروق كنا بداله، من باب الانتقام هاي الرسالة.